هذه قصيدة إهداء للعميد الركن عدي العماد بمناسبة تعيينه قائد الفرقة الخامسة، وهذه تهنئة مني له خاص. قلت فيها: يا مرسلي سافر على ظهر الجواد وصل سلامي للرجاج إلى الأسود. يا مرسلي سافر على ظهر الجواد وصل سلامي للرجاج إلى الأسود، إلى المخالة حيث الناس الجياد، بيلقفك رجال فيه نخوة وجود، هو العميد الركن عدي بن العماد القائد المغوار في هذا الوجود. ذي نعرفه شامخ بميدان الجهاد، مثل الأسد تخضع لها الناس القرود، قايد بوقت الحرب وأيام الحصاد يحرق جميع أعداه والعالم شهود. يفخر به القايد مع الدكتور رشاد والجيش كامل في المخا حتى الحدود، وكل نشمي في الوطن صادق وجاد، والشعب كامل الشوافع والزيود. والآن قد جيته بشعري والمداد لأجل بارك له على كل الجهود، ما دام قد تعين في الأيام الشداد قائد الفرقة الخامسة هي والجنود. نرجو له التوفيق من الله والسداد، وينصره ربي على كل الحشود. هو الوحيد ذي بايزل كل الفساد حق الخميني والروافض واليهود، لأنه رجل دولة ويده بالزناد، في كل جبهة ما خضع ولا يعود. قايد حجوري تعرفه كل العباد، وقت الشدايد يجعل الدنيا رعود. فيها الكرم ساكن بقلبه والفؤاد، والقبيلة من عهد أبوهم والجدود. من يقصده يا جيشنا ما ضمن عاد الله ونفسه طيبة مثل الورود. سلام له ما شن مزنه كل واد، وما نزل سيله على كل السدود. يوصل جباك اليوم يا شبل العماد يا حيد قاسي معتلي كل الحيود. باسمي وباسم الجيش كامل في البلاد أهديك تحياتي وتقدير الجنود، والختم بصلي على خير الوداد طه حبيب الله لا يوم الوعود. وسلامتكم. كلمات شاعر المقاومة الشاعر أبو غزال حامس المري. تحياتي للجميع.